السلام عليكم الاخوان. بالنسبة اللي ما عرفش القصة ديالي غنحاول نشاركها معكم. انا كنت خدام في المغرب، نعاود لكم كيفاش جيت لاوروبا. كنت خدام في المغرب بخير الحمد لله، ال salaire عندنا مزيان ماشي ما مزيانش، والاغلبيه ديال الاخوان دابا اللي طالعين جداد الاغلبية راه ما تيهمهمش ال salaire. بحالي انا راه كنت كنشد في المغرب انا والمدام تقريبا شي 2 المليون، واكلين شاربين، عندي طوموبيل جديده، كلشي بخير الحمد لله. وجات الفكرة ديال الغربه، بغينا نمشيو حتى حنا نجربوا، ماشي غادي زعما على الفلوس ولا، بغينا نمشيو نبدلوا العقلية ونعيشوا هذيك التجربه. والحمد لله قررت قبل وبديت هذيك الساعة كنحط في ال compte ديالي ونروج والمسائل. بالنسبة اللي باغي الطريقة كيفاش جيت راه نوري المسائل، الوريقات وداك الشيء كلشي ساهل. هذه هي القصه، بديناها بحال هكا. كانت كدور لينا في العقل قبل، كناقشوا انا والزوجة ديالي مرة مرة، ولكن تيدور عليها عام عامين ما تنديرو والو. ولكن النهار الاخر كان مشى واحد الصديق ديالي هو والوليدات ديالو، صراحة هو اللي زعمني. صافي حتى انا درت فيزا، طلعت ما تنعرف حتى شي واحد. تصور غادي تطلع بوليداتك، شفت معايا شوية ديال الفلوس، لا لغة لا والو. انا بالنسبة للصنعه عندي انا الصنعة تندير داكشي ديال l'électricité مزيان، تا plomberie، ال réseau، الكاميرات، هذاك التخربيق. وحاليا دابا راه باقي انا ما خدامش فيه داكشي، تنشد بريكولات كبار وهداك الشيء، ولكن باقي ما خدامش فيه. والنصيحة اللي غنعطي للاخوان اللي جايين، حاولوا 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 ما تعولوش على الصنعة ديالكم في الاول، حيت انا دابا جيت تقريبا مشيت للمدينة الكبيره، مشيت مدريد، مشيت برشلونه، ما خليت فين مشيت. ولكن المشكلة اللي لقيت خدمة موجودة ماشي ما كايناش، غير المشكلة ديال الكرا. غتلقى الكرا ب 500 600 habitación. عرفتي شنو هو habitación؟ بيوت. تخرجت للبيبلوات الحمد لله تقريبا كاري ب 270 اورو، وكان dépanner نخدم فاش ما كان، خدم في الفلاحة بالزيتون بعد ما كنت شاف في المغرب. ها الطوموبيل، الدوران، راه الاخوان الاغلبية ديال الاخوان في المغرب راه كيعرفوني، ما خليت حتى شي بلاصه. ايوا الحمد لله جينا، تزيرت عليا في الاول. شو الاخوان، راه واخا تجيبوا معكم فلوس خاصكم تحاولوا تجيبوا معكم الصبر. راه جينا هنا تزيرت بينا الحال، واخا كلشي كاين، الفلوس، الخدمة ما لقيتهاش في الاول. شي 4 شهور وانا جالس بلا خدمه، تقريبا 4 شهور وزيادة وانا جالس غير تتقاسطي، الماء، الضو، الماكله، راك عارف. تقريبا تتقام لك واحد 600 700 اورو في الشهر، اللي هي تقريبا كتراوح واحد 7000 درهم. راه قاصحة بزاف. وعندي الوليدات، عندي وليد، المدام، ومولف في المغرب يوميا خدام، كتجي هنا كتمرض شويه. ولكن مع الصبر، تصلي، طلب سيدي ربي، طلب سيدي ربي تيسهل عليك تيسهل. هي هذيك، بديت انا خدام في وصلت ال temporada ديال الزيتون، بدينا خدامين في الزيتون. بشوية بشوية كتبدا تتعرف. والنصيحة اللي غادي نعاون نعطيكم، راه تنعطيكم غير المفيد، اما القصة ديالي انا راه طويله، لا بغيت نبقى نعاود لكم راه النهار كامل ما غاديش نكملها بالمعاناة ديالها وهداك الشيء زعما اللي وقع ليا مع المغاربة وهداك الشيء اللي وقع ليا على الكرا، شي بغى ينصب عليك شي. هذاك الشيء علاش نقول لكم دائما تفاداو العرب، تفاداو العرب، راه ما يفيدكم بوالو. كاينين ولاد الناس ما نقطعوش، كاينين ولاد الناس وكاينين شي وحدين تلاقينا معاهم ولاد الناس وعاونونا، ماشي كاملين ولكن نسبه قليله. فهي هذيك، الحمد لله بديت في الزيتون هكا وتنتعرف. دابا الحمد لله تنشد بريكولات ديال الضو وخدام مع السيد هذا مهلي فيا صراحه، زعما صراحة اي حاجة خاصتني، طوموبيل، تصور بلا permis حيت انا باقي ما عنديش الوراق، عاطيني الطوموبيل. تصور يعطيك مرسيدس زباله، فلوس، ولا الطيوطه هذه راه تقريبا لا ما دايراش، دايرة واحد 30 مليون، راه ما ساهلاش باش يعطيها لواحد حراق وتخدم، تمشي تخدم بوحدك، ما يقرد عليك، ما يوقف عليك، ما حتى شي حاجه، راه ما ساهلاش. والحمد لله هنا الكور كيشوفوكم معقول، tranquille، خدام، تحيد منك البلية، تحيد منك هذاك الشيء. راه اول حاجة تكون جاي هنا بعد من القمر، بعد من البليه، بعد من بزاف ديال الحويجات، واللي مبلي الله يعفو عليه. البلية هنا راه واخا داكشي ديال الشراب رخيص، وهذاك من الشراب لحاجة اخرى لحاجة اخرى، البلية كاملة ما خدامه الصراحه. ايوا صافي بديت هكاك الخدمه، الحمد لله دابا تعرفنا على الناس. والنصيحة اللي غنزيدكم الثانية هي بنادم ما يبقاش مثلا كل شهر كل شهرين يتحول لبلاصه، يجي لبلاصه ويصبر فيها. راه ديك البلاصة اللي كتجي كتريح فيها وكتصبر فيها كتعرف على الناس، تتعرف على بزاف ديال الحوايج، كتولي معروف، كلشي كيعرفك، فهمتي؟ لا البوليس لا. دابا انا الحمد لله انا هنا ما عمر شي واحد ما وقفني. واخا تنغامروا وتنسوقوا. وهنا راه ال permis الا ما مشيتيش معاك ال permis راه 99% الخدمة هنا ديال اوروبا كامله. انا حاليا كنتواجد في السبليون، 99 كاملة دايرة على ال permis. راه ال permis راه اساسي، اهم حاجة. قبل ما اخويا الحراق، قبل ما تجي تفكر في ال permis جيبو معاك هو الاول ال permis. الصنعة مثلا اللي باقي صغير باش ما نقدرش انا نعكز الاخوان كاملين. راه كاين اللي جا ما عنده حتى صنعه، لا لغة لا والو، راه بخير دابا الحمد لله. هنا بزاف ديال الحويجات هنا الا عرفتي غتعيش مرتاح، غتعيش مرتاح، واخا هي الهموم شوية ديال الوريقات وحاجه اخرى مختلفة علينا على المغرب. هما هنا عندهم الخدمة كلشي بكري، كلشي بكري. تصور شيبانيه ما خداماش كتلقاها نايضه في 5، 5:30، 6 كتشطب قدام الدار ديالها. هنا راه عندهم اهم حاجة هي الفياق بكري، فياق بكري، فياق بكري. هذه هي النقطة هما اللي عندهم شوية قاصحه، والاغلبيه كلشي تيفيق بكري. ومع ديك 12، 1 راه هما تيديروا la sieste، تينعسوا الاغلبية ديالهم. ايوا بنادم ما يجيش معول على الصنعة ديالو في الاول. بحال دابا انا كون عولت على الصنعة ديالي راه مشكله، خصوصا انا كنت في المغرب الراحة مقابل غير الدراري، تتهضر على فمك الا لا كانت شي خدمة صعيبة ولا هذه اللي كتقادى بيدك، فهمتي؟ وكتشد salaire صحيح، كتدخل وقت ما بغيتي. الحمد لله الشركة اللي كنت معاها الله يعمر ليهم الدار. صراحة على اي حال خليت معاهم الدعوة نقيه، الامور كلشي مزيانه، الدراري صحابي كلشي مزيان، الحمد لله، الحمد لله. ايوا بنادم ديما تيحلم زعما لشي حاجة كبيره. هنا الغربة فيها ما يدار، صراحة فيها ما يدار. الا كان بنادم tranquille ومتقل وعرف كيفاش يجير الامور ديالو فيها ما يدار. بالنسبة بزاف ديال الحويجات، غير راحة البال هنا راه كاينه راحة البال، ما كاينش حتى شي واحد يتعدى عليك. بزاف ديال الحويجات la sieste كاينه في اوروبا ولكن ماشي بهذيك الكثره. الاغلبية ديالك انت الا كنتي tranquille ومؤدب ومندمج، راه اهم حاجة هي تندمج مع الدولة هذه. اي دولة دخلتيها خصك تندمج معها، تحيد هذيك الهضره، بس الهضرة مجهده والغوات مع المغاربة وداك الشيء. غتعيش مع الناس كيف ما كيعيشوا. ماشي تنقولك ندامج سير كل الحلوب سير سكر سير، لا. الحويجات اللي هما ايجابيين بحال هذاك الصداع، هذيك المدابزات، هذاك الشيء حيدهم. هنا راه بنادم جاي يخدم، ما جايش يدابز ولا جاي، فهمتي؟ بنادم غيجي غيتكل على الله. فاش كتكون بلا وريقات ديالك راه كتصبر شويه، راه تيكون الثمن ناقص شويه. تيكونوا مثلا بغيتي دير بلاصتك مع الخيفي، راه ماشي تنقولك سير بقى تبرقق ليه على خوتك المغاربة ولا الخدمه، كتصبر شوية وهو تيصبر شوية وتتقضي الغرض. مثلا بحال كتخرج مع 12، بعد الخطرة تيقولك زيد معايا 1، بعد الخطرة تيعيط لك في العشيه، راه ما عندك ما دير، فهمتي؟ غير بنادم يكون راجل، راه ما عندك ما دير. انت بلا وريقات وهو مخدمك، تا هو راه عنده القضية صعيبه، راه لا تشد راه multa. ايوا بنادم تيساوي، والتماره راه ماشي عيب، الحلال راه ماشي عيب. يا الاخوان اللي عنده شي اسئله، راني عييت صراحة مع راك العمل شوية قاصح، والحمد لله راه كلشي تيتاقلم وكلشي تيسهل به سيدي ربي. كلشي هادشي ان شاء الله راه حنا كنتسناو الوريقات غتبقى غير معاوده. وبنادم ساهل كيشد الوريقات ديالو، واخا تتخرج البويبلوات شوية العروبيه. نعم اسيدي، تشد الوريقات ديالك، تعرف تحط راسك بعدا مزيان، تثبت، تعرف الخريطة كل حاجة فين جات، مدريد فين جات، مورسيا فين جات، هذه البرشلونه فين جات، ساراغوستا فين جات. وهذيك الساعة راه ما يعاودوا لك، تشد الوريقات ديالك دور وقلب. ايوا السلام عليكم، بلا ما نطول عليكم الفيديو راه غيجي طويل. تحياتي للاخوان وتحياتي للاخوان الحراقه.